استمر بالسبح. من يدق الباب؟ يا الله، هذا والله انت اول مرة تيجي على بيتي، خير ان شاء الله. مع صفر ومدري ايش وغسال. ويعني شو ترى؟ تعال تعال قفين، تعال. والله العظيم ما متفق. يعني انت شو تريد؟ يعني شنو؟ ايش بيه المسبح لي؟ يعني ايش بيه؟ ايوه. تيجي تعال قفونا هسه، يعني بس قفينا قفينا. شباب، هذا يقول مسبحكم صغير، ما اعرف شنو. اضربوا بالطبات، اضربوا بالطبات، اضربوا بالطبات، اضربوا بالطبات. دقيقة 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 دقيقة، بس دقيقة دقيقة. أما الله تحكي الصدق، تحب هذول المشاهير لو لا؟ اي. يا بعد قلبي، تفضل اسبح وياهم، تفضل اسبح وياهم. دقيقة دقيقة شباب، إذا جاني دقيقة دقيقة، هذا هم عزيز علينا. إذا جاني 10 مشتركين أنصب لك المسبح كبير، لأنه أنت أول مرة تجينا. تمام؟ تتوقع يجينا 10 مشتركين؟ يعني أنت عندك جمهور. اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب، هذا ايش رايكم به؟ تحبوه؟ تحبوه هذا؟ يا بعد قلبي، هم يحبوك. ها يا بعد قلبي، استمر بالسبح.